اهلا بكم اصدقائي بحلقة جديدة من Demon's Souls. هسه متابعة. هسه خلينا نشوف شنو بقى عندنا بالعالم. اخر شيء مكانتين هو خلص، هاي ضريح ملك الثاني اخر شيء ترى كان هو انتهى هذا العالم، بعد ما بي شيء. بس احنا نشيك يعني نشوف شنو اكو اغراض او شيء نسينا item. هاي عندنا غراض هنا، item هنا ناخذه قبل لا نروح. لازم نبدي عالم جديد بعد هذا العالم خلص. روح محارب اسطوري، شيء كلش حلو. زين item، لحظة اكو شيء هناك. خاتم السيد، اكو شيء هناك دا يلمع. شلون نوصل المفروض؟ ندخل العالم اللي وراه. لحظة هذا شنو؟ من هذا؟ Wow, I remember you. Well, I'm glad you're here. I found some. Well, we've long been acquainted. So. Item souls. Okay سندخل. المس حجر عقد ملكة البرج، سجل الأمل. ندخل نشوف. شوف هذا العالم شنو بيه. سجن الأمل. زين نشوف شكو بهذا العالم نستكشفه. زين بس نشوف شنو نستكشف المكان، نشوف شنو اكو. أول شي نشوف الأعداء الموجودين بيا درجة هم. نشوف العالم شكو بيه. شنو هاي؟ سجن. بس لازم ننتبه لأن ما ندري شي يصادفنا. ماكو شي بهذا السجن، فارغ. زين نشوف باقي الاشياء. هاي شنو؟ اكو هنا حجر اغويط الارشاد. هذا عندنا منه يمكن حجر اغويط الارشاد. ها نقطة استراحة. استراحة؟ زين خلينا نشوف شكو بهذا السجن. نحاول نقرأ رسائل حتى نستفاد. إذا كنت أحصل على المفتاح سنكمل المواصلة. مفتاح؟ لازم نحتاج مفتاح معين غير الطريق. نكمل ونستكشف ونشوف شنو اكو. بس صراحة المكان مال هذا يعني حلو. شكو شكو بعدني ما كملت. شكو شكو مكان يعني حلو، تحسه مثل السجن، مثل شو اسمه القصر، مو بسجن عبالك. شنو هذا؟ منو هذا؟ شنو هاي؟ منو هاي؟ ساحرة. برأيي استخدم السحر أحسن شغلة للسيف مالتنا نضيفه، لأن ما نعرف قوة هاي الساحرة إلى يا مدى واصلة. وهذا الشيء خلينا نروح نواجهها بسرعة. لا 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 لا، نحاول لازم نحذر شوي وياها، ننتبه. قضينا عليها. توابل معتقة. ناخذ من طاقتي. بس والله يعني هي ابدا مو سهل وياها. نروح محارب مرموق. زين نحذر لان هذا الشيء مبين مو سهل ابدا. هاي كارثة الساحرة. خلينا نفتح السجون نشوف بلكت بيها شيء مميز. شيء لا ماكو شيء. ماكو شيء. هذا شيء مزعج صراحة. هذول السحرة يعني ابدا ما احب هاي المخلوقات. ما مبين اكو شيء يعني. يعني شوي اشياء وماكو شيء. كارثة هذول السحرة يعني شيء مو سهل ابدا. زين اكو طريق من هنا، هذا الطريق روح محارب مرموق. هاي زين. طبعا نحتفظ بالارواح حتى نقدر نصنع اسلحة، يعني ما نستخدمها. قطعة حجر، بقايا اشياء جديدة ما ماخذها قبل الان. زين، على اي حالة منا خلص. شنو هاي؟ بيبان سجون بس لا، اكو احد هنا، اكو احد هنا. لا لا لا، بس يلا زين، مو اعداء اقوياء كلش، شغلتهم بسيطة يعني. زين، طب وين مكان جديد؟ هاي الاشياء شنو هاي؟ اكو هواي من هذول السحرة مبينين. موضوع مو سهل حيكون. هاي مو هاي مرة ثانية، لا لا لا، مو هي مرة ثانية، مو هي. حاول القضاء عليها بأسرع وقت لأن مزعجة كلش، يعني ما راح يكون شيء سهل أبدا. الهم زين إنه هي يعني ماكو أعدادنا هواية، لأن مشكلتها مزعجة يعني. بس خلينا نحذر نشوف إذا أكو أحد أو لا. لا ماكو أحد. قطعة حجر زئبق، هم ما أدري شنو هي قطعة حجر زئبق. زين، لطخة دم ما شغل بيها. شوف هذا السجن اللي ماكو شي. نحذر هنا. شنو هذا؟ شنو مشكلة هذا يعني؟ ما يتهيألي انه ها هو كاذب. يعني حيهاجمنا صح؟ طبعا حيهاجمنا كان، بس احنا خلصنا منه. ضينا عليها. باب المعتقة، جيد. لحظة سمين. الساحرة مزعجة. اكو اثنين، اكو اثنين، اكو اثنين، اكو اثنين. لا لا لا، طعنا شي بس والله، طعنا ما طعنا شي اكثر. لا لا، شنو هذول؟ طعنا هم بس والله، ما طعنا شي اكثر. اكو داعي حتى نفتح القفص. اكو شي هنا؟ أنا لا. زين، حان وقت القفز. قفز؟ شلون راح نقفز يعني؟ شلون نقفز؟ وين نقفز يعني؟ لحظة، شلون يعني حان وقت القفز؟ وين المفروض نقفز يعني؟ شلون راح نقفز يعني؟ فهمت؟ ننزل جوا شنو؟ غريبة، فهمت شلون يعني حان وقت القفز يعني. اكو مفاتيح. سجن الامل، مفتاح 3 F. فتح لنا الباب اللي بالبداية. افتهمت. هاي الشغلة ما اريد احس لها علاقة بهاي الكائنات السحرية، دمرتني صراحة، كلش اضوج منها. مو اخذنا المفتاح. ايش بيه هذا؟ ايش بيكم؟ خوفتوني. هذا ايش بيه بعد؟ قضي عليهم، نخلص من السجناء. ما يدوخونا بزنهم. على اي حال باب من هناك ومو من هنا. نجي من هنا هذا الطريق يمكن او ما ادري. لا لا، بالطريقة العكس. مو، لحظة، اي من هنا من هنا صح، بس اكو شي شغلة هنا ما اخذها انا، شي مقفل. شنو، منتبه له قبل يعني؟ غريبة. زين، شنو صندوق؟ لحظة، صندوق، هاي صندوق هنا، شنو؟ ما ابي شي، الصندوق فارغ. على اي حال هذا هو الباب. استخدم سجن الامل، مفتاح 3 F. شنو عنده ورا لا ما هاي مو بوابة الزعيم، دائما ما تكون بوابة الزعيم، بس مجرد طريق يعني. بطلنا شي، مو زعيم، بس مجرد بوابة، طابق ثاني او مدخل ثاني. على اي حال كان غريب، بس انا ضجت من دول الساحرات مثل Miss Nobles، يعني عقدوني صراحة، وشكلي حشوف بعد منهم هاي الاشياء. شنو؟ اشوف شنو اكو، لا تقول لي اكو من ذولا. هذا الكائن شنو اصلا؟ غريب هذا الكائن. على اي حال لا تقول لي اكو من ذول الكائنات هنا، أنا صراحة عقدتني كائنات مثل Miss Nobles. لا ماكو. اشوف شكو هنا، بس نحذر لان شنو المكان هذا؟ شنو السجن هذا؟ يعذبون السجناء بطريقة رهيبة هنا. ايش احس اكو فخ يعني بالموضوع، ما ادري. اريد انزل هذا. لحظة، لازم نستخدم السهم مالتنا. اي لازم نستخدم السهم. لحظة لحظة، السهم مالتنا، مو جايبين السهم يمكن. ما نقدر ننزله، ما نقدر ننزله بدون السهم مالته. لا لحظة، هاي اتوقع شنو؟ شلون معذبيه بطريقة رهيبة. حجر العيون الزائل شي صراحة يستاهل. حجر العيون الزائل شي ابدا مو قليل. بس ذاك صعب نجيبه، ذاك لازم بالقوس مالتنا، بس انا مشكلة ما جبت القوس مالتي يعني مصيبة. المفروض كان اجيب القوس مالتي بس ما جبته صراحة. ما نقدر يعني ننزلهم الا بهاي الطريقة. على اي حال شوي نحذر لان ما ادري صراحة شنو صادف. اكو جوا من هذول ال Miss Noble ما نشغل بيهم، بس لازم نحذر لان شنو؟ wow، قتلتهم كلهم. هذا الشيء حلو يعني، خلينا نتخلص من نتخلص منهم بدون طريقة مزعجة. مقفل، بس اكو اغراض هنا اشياء ناخذها بس مقفل، لازم نلقى له مفتاح او شيء معين. بس نحذر شوية لان صراحة كان غريب بشكل يعني. هم باب، هم لازم نلقى المفتاح ونجي ناخذه. شنو الصوت؟ شنو الصوت؟ لا لا، مو هالاشياء، مو هالاشياء. والله فرصة، لا بالعكس فرصة، بالعكس فرصة نخلص من هالكائنات المزعجة. للأسف خليها تجي، تحاول تجي، اخلص منها من هنا بدون ما تدوخني. خلصت منها ازعاجها، تدوخني بعدين. شوي نحذر. كان رهيب وفظيع يعني. لا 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 لا، شكو شكو. لحظة لحظة لحظة. أخذ من طاقتنا طبعا. توقعت بالسجن يطلع هيك شيء، تخيلت يعني. لحظة، ما عندنا شيء نشمره عليه. بس هذا هو، مو يمكن بالمكان. لا والله مو بس هذا، أكثر من واحد يعني. لا لا لا، دخلها يلا. طبعا health نا نزل هواية يعني، بس ماكو مشكلة، ناخذ هذا ونعبي طاقتنا ولا يهمنا اي شيء. توابل طازجة، ايش قد اخذت من هاي الطاولة؟ كان غريب واشياء رهيبة بيه. ساجين بطريقة معذبيهم ما مسبوقة يعني. على اي حال بس نخلي الطاقة. لحظة، ما نخلي هنا الاشياء اللي عندنا. لحظة لحظة لحظة، okay هذا نحتاج حاليا عشب البدر. زين نشوف شنو اكو بعد، بس خلينا نحذر لان كان يعني غريب. منها مدخل لو سجن لو هم حيصير فخ ادخل وحلقة كومو ناس ضدي. لا مدخل هذا، ما اعرف ناديك احس انه اكو قفزة منه او شي يعني. نشوف بلكي نلقى مفتاح هنا او شي. لا ماكو شي. شنو هذا المكان؟ كان عجيب غريب رهيب. خلينا نقرأ بالله الرسالة نشوف شنو مكتوب. حان وقت التجهيز. شنو؟ ليش هاي الموسيقى الرهيبة؟ روح بطل مجهول. هذا الصوت الفظيع. الفاز الأسود، ثوب الجلد الأسود. زين تمام. زين هسه اخذنا هالاشياء، بس خلينا نشوف هذا الدرع شنو، بلكي فد شي قوي يعني مضاد الشيء. هنا اظن اي موجوده، هاي هي surprise. قضينا عليها. زين هي اللي جتني، خلصت منها. شغلتها مزعجة الى حد كبير يعني. شنو توقعت هذا الشيء؟ سم هذا. لحظة لحظة، هاي شنو، هاي شنو جاي يصير؟ صمغ اكو شي كان مقاوم السم عندنا. لحظة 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 لحظة، شي كان يقاوم السم. وينه وينه؟ اي هذا اللوتس اللوتس اللوتس. السم اتوقع هذا اللي يفيدنا حاليا. ذا شيء مص اتوقع هذا الشيء يخلينا stealthy يعني. نجرب ونشوف. ما اتوقع خسرانين شيء. هذا المكان هذا مناسب يعني. المكان هو مزعج اصلا يعني، ده مو شيء سهل. اسمع صوت هالاجراس. لا تقول لي بعد المفتاح. سجل مفتاح الزنزانة 4 F. هو ما يحتاج نروح لهنا، ما طول اخذنا المفتاح يعني نقدر نروح لهناك بعد. ورطنا نفسنا بعد بمشاكل. اكو من ذيك. لا خلينا نروح ما يحتاج. نرجع لمكاننا وهذا هو. طب نفتح الباب وانتهى الموضوع. هذا الباب بالنا اصلا، ما نحتاج اي شيء مزعج. نفتح الباب وخلاص. نحذر. هم زين قتلنا هاي اللي هنا، خلصنا منها. لطخة الدم. شوف شنو اكو بعد. توابل طازجة. توابل طازجة اتوقع ترجع ال mana، بس خليني هذا الشيء كلش حلو صراحة. بس نخسر ال mana ترجع لنا ال mana. شي بعد نسيناه بالمكان هذا. هاي شنو؟ لحظة، هاي شنو؟ بس لطخة دم مو اكثر. كمل، ماكو مشكلة. بس احنا المهم فتحنا البيبان، ما عندنا بعد مشكلة. وهذا اللي نحتاجه، بس لازم نحذر. خلصنا منها. هذا مختصر لذاك الطريق. زين خلصنا من هاي وازعاجها صراحة، يعني هاي المزعجة عندي. بس لا اكو بعد، بس لا اكو بعد. لا ما اتوقع بعد، لان يعني خلاص كفاية. لهنا اقرا رسالة. شخص التجارة في الانتظار. اكو تاجر يعني؟ شنو هاي؟ لا هاي مو عدو. You're still intact, aren't you? Where do you call home? Dear me, I shouldn't pry. Oh, perhaps you'd like something from my collection. Yeah, I've known better days. I was once the wife of nobility, and I have some nice things to show for it. يا ريت خلينا نشوف. عشب البدر صراحة نحتاجه كلش. Okay نرجع لك بعدين، بس نجمع soul اكثر نرجع لك، ماكو مشكلة. هاي الاشياء ماكو شي وراها يعني؟ لا ما اظن. زين زين، كان غريب غريب. خرجوني من هنا. روح بطل مرموق. زين جمعنا مجموعة أرواح زينة يعني، كلش حلو، شيء حلو. انت عبارة أفوت أنا. هاي هي باب من هنا. ما أنا شغل بها أنا أصلا. ماكو درج، لحظة. لا هي أصلا ماكو غير الدرج. لا ما أتذكر شفت هذا الدرج أنا قبل. ممكن كأني ما أتذكر. إي ما شفت هذا الدرج قبل أنا. منا مدخل إلها. لا صح أنا ما شفت النزلة هاي. يمكن منا أكو مختصر أو شي، ما أعرف صراحة. بلكت منا أكو مختصر شي يساعد نوعا ما. هناك كان فخ ونزلنا يعني، مصيبة. اوه هم المسنبل ذولا كارثة كارثة. سجل الأمن مفتاح الزنزانة 1 F اللي هو هذا أعتقد. شو أكثر من باب أكثر من سالفة ما أدري يعني. وين يودي؟ ما ادري. شوف هنا، لحظة خلنا نقرأ. مكان آمن هنا. شو الصوت ما يبين انه آمن المكان، يعني ما احس انه اكو امان بالموضوع. قال هو المكان آمن هنا، بعد ما ندري الصدق كذب هذا الشيء ما ندري. اتوقع شكو هناك اهو هم المس نوبل هاي. بس لا تجينا، لا مستحيل يا مان. والله شكلها جايتنا. لا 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 شكلها جايتنا، شكلها جايتنا. خلينا ننزل، خلينا ننزل شوف شكو جوا على الأقل. يعني شكلها يعني ما الجم استقصدتنا وجايتنا، يعني ما في مجال. واو شنو هذا؟ هذا شنو النوبة؟ استخدم سجن الأمل، مفتاح واحد. هذه وين طبينا أصلا؟ قاعد أفتهم. بس لا أكل هاي المس نوبل اللي هنا. هاي شنو هاي؟ زين هذا الشي شنو ما ادري بالضبط، بس ما مبين عليه مخلوق سهل يعني. شنو هذا الكائن؟ يطلق السحر علينا. نستكشف هذا المكان، المكان يعني جديد، المهم درينا المكان جديد. الطابق الاول هذا. بس لا تقول لي المس نوبل هنا، لا تقول لي هذا الشي. لا لا هذول فوق المس نوبل اتوقع. لا والله يمكن اكو واحدة منهم هنا. لا لا مو مس نوبل، مو مس نوبل. اكو واحد يقول please help me، ساعدوني. ما يدري من هذا. اوه ازعاج هذا. قتلك طبعا، اكيد ما حعوفك يعني بسهولة. نفتح كل الزنزانات نقدر. صعب نفوت هيك شي. ما رقراق هذا لقيت عند التاجرة ذيك. شنو هذا؟ ماكو شي. نتأكد بس من السجون. لا ماكو شي. زين على اي حال كان غريب وعجيب كأنه مفتاح سجن الامل. يعني هنا لقينا مفتاح قبل لو شنو ما دا افهم. اما كان مفاتيح بس ما موجود المفتاح. زين على اي حال خلينا نشوف شنو هاي. اساور الفضية. اوه اكو فد شي، اكو فد شي هنا. انا يعني سلاح، انا اتوقع هذا الشي كلش ثقيل. درع الطائرة واقي سايم. زين شنو هذا؟ مو نفس يعني اللي احنا عندنا اصلا، نفس العدد. ما اعرف شنو الفكرة منه يعني اخذناه هنا. اتوقع شي سلاح اقوى او شي. على اي حال افتح الباب. روح محارب مجهول. زين هنا شكو؟ ماكو شي. هنا شكو؟ ماكو شي هم. هنا شنو هاي؟ شنو هاي؟ لا ماكو شي. زين على اي حاله اتوقع هذا الكائن هنا. اي هذا الكائن هنا يمكن. لا الكائن مو هنا بالضبط، بذاك المكان. بس لازم نحذر لان اكو ذولا المساجين هنا. لازم كلش نحذر يعني. طلعنا عليه. شوف كم واحد. يلا يعطونا souls. كنا استهدف من هذا الكائن يعني. كان وخر عن مجاله. والله ما في شيء وخر عن مجاله تقريبا. بس نقرر نقاتله بعدين. بس لا تقولي من ال Snoballs ذولا هنا المزعجين، اهم شيء ماكو ذولا ال Snoballs. زين هذا المكان شنو هذا؟ لا اسمع صوت هاي ال Snoballs بس اعتقد جوا هنا اكو وقعة طبعا. هاي روح محارب مجهول. زين يعني بعد منا طريق، بعد ماكو اكثر، ما عندنا غير نروح نقاتل ذاك الكائن، يمكن اكو وراه طريق او شيء معين ما ادري بعد. شلون المفروض نغلبه يعني؟ صراحة ما اعرف شلون حغلبه. وها لحظة نسيت اكو طريق منه. شنو؟ شنو هذا زعيم؟ شنو؟ لا هو مو زعيم بس نسيت انه اكو طريق منه هم بعد. بس ذاك اتوقع اذا قتلناه يعطينا شيء مميز يعني، بعدين نرجع له. على اي حال كان غريب بعد، اغرب من ذاك، بس كون لقيته سيف او فد شيء نعبر منه على الاقل يكون مزعج. حاول لا نموت يعني. لا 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 مو مال اصوات مزعجة. زين شلون المفروض نفوت يعني؟ ما ادري. افتهمت نوعا ما، افتهمت. بس كون ما نوقع، هو اهم شغلة انه ما نوقع. لازم نعبر منه اكو طريق، بس كون ما نوقع. يفضل انه احنا ما نوقع. بس شلون راح نصعد السؤال يعني؟ ما ادري. لا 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 بدنا نوقع، بدنا نوقع. سيف المبارزة الزئبقي. زين شلون حصعد انا يعني هسه؟ السهام وميتين احنا. نحاول نعبر منه. مستحيل نلحق نوصل يعني. قبل ما احاول حتى عبرنا. بس ما اعرف يمكن منا ماكو طريق. هذا الشيء ما حلو ابدا، ماكو فد شيء. لازم اكو طريق معناته، خلينا اياه. بس اكو شيء مهم هنا. لا والله ماكو شيء، مو ذاك الاهمية يعني ترى. زين هذا صعب جدا. بدي اقول ما يصير، مو منطقي الموضوع. لازم اكو صعدة واكو فد شيء يعني معين. هاي بالضبط صعدنا. زين هسه وين لازم نرجع نفوت منه؟ لطخة الدم. زين ستعثر على كنوز هنا. وين هالكنوز؟ شو ما عثرت على شيء يعني؟ ماكو شيء يعني. وين الكنوز؟ يعني ماكو غير ذاك الطريق اللي لازم نفوت بيه، بس شلون حفوت بيه هذا الشيء اللي ما اعرفه لحد الان. شنو بالضبط؟ زي ما صابتني. سجن الامل. خلينا نعبر ونشوف. لا لا هاي مستحيل. فتت، لازم اعرف طريقة التصدي مالته. تمام اصدقائي، لهنا نتوقف ونكمل لكم بالحلقة الجاية من Demon's Souls.